تقفيل الباب. احمد شوي. بعدين فك اللي فوق. بعدين نفك الفوق. هذا فتحناه. ايه. بعدين تسحبها مع الجوانب. ايه. ايه. شوي شوي تجي معك شوي. ما تبي تعود عليها خلاص. خلاص يعني إيه. ما تبي شيء. انا بس اعرف الفكرة عشان لا ادق علي الا اعلمه الشغل شنو. بسرعة يجي تصير خفيفة عليه. ايه. ما عليه. طبعا احمد تكون العمود هذا اثناء صفطه تكون إيه، البداية إيه. من هنا، يصفط العمود هذا. ايه، انه لا ابغى يسقطه يطقه اذا ما رجع. اذا ما رجع. إذا ما رجع. لكن هو إيه. طبيعي يرجع. ايه، مع المرونة ترى يروح. إيه نعم. زين. ممتاز. الحين يجهز. ما شاء الله ما شاء الله. كذا ولا الباب إيه. ممكن ويرجع يرفع يفتح على الباب. فوق. وهذا إيه خلاص عرفنا يا ابو محمد، رجع رجع لا خلاص. خله يصور. هذا يسقط على فوق دائما، لا منه جاي يقفلها لازم لازم يقفل. لازم يقفل. سبب له مشاكل. يسبب له مشاكل. لا يضغط على هذا، يصير هنا يضغط على ما ينصل صح. ايه. طيب. خلاص.